صباح النور الزينات تاوعي، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم بغيت نحط les routines، نشوف ولا يعجبكم الروتين ولا لا. كما اليوم نهار الجمعة، نهاركم مبروك وجمعة مباركة للجميع. راني في دارنا، راكم عارفين كل week-end نتلاقى انا وخواتاتي في دارنا، surtout من نهار اللي مات بويا الله يرحمه، ولينا دائما هذه العادة نتلاقوا. وما نكذبش عليكم ولا العادة من دارها جايتني صامتة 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 بالبزاف. الله لا يحرم اي واحد من بواه، وما تنسوش تدعوا له. المهم حبيباتي، شوفوا معايا روتيني تاع يوم الجمعة ان شاء الله. وهنايا الشيرات راحوا المقبرة وانا ما روحت، قلت مع عشية وراني سيق في الديار. وهذا الطعام راه توجد فيه ماما، طعام ماما. وهنا لقيت فرصة راني ندير la cire. وهنا بعد ما فطرنا وقيلنا قلت نروح للمقبرة، parce que انا بروحي نسكن حدا المقبرة. وروحت لقبر بويا الله يرحمه، ما تنسوش دعاء من فضلكم برحمته يا الله، ان شاء الله يكون من اهل الجنة يا ربي. تقول البنات من جيت لداري لقيت الزاجه مطرقه، الريح تاع البارح طرقت لي الزاجه. عندكم الزاج لقيت هنا تاني في ال couloir تاني عندكم مع الغبرة وكاع. راني نصلح في الزاج وباغي نسيق، زعما جيت الريح صحة dommage، الحمد لله. وهنا راني نوجد القهوة تاع العشية، راني نتقل فيها باش نرد شوية راسي بالخلعه. voilà هنايا صايب بدات تطبخ. وهذا ال pâtisserie مازال تاع ولدي تاع la tarte تاعه، باغي كنت دايرته في الفريجيدير، راني جبدته باش نتقهوو بيه مع الاسكيمو مشوك. وهنايا بعد ما طيبت القهوة درت شوية عدس للعشاء وخليته يطيب في خاطره. وهنايا عجنت خبز الدار، نبغي خبز الدار بزاف. وهنا هادو التوابل تاوعي جبتهم هنايا، راني باغي نكتب شراهم خاصيني توابل، انا رايحين باغنية نشريهم. وهنايا شوية بخروا الدار بريحة العنبر والمسك، واحد الريحة هايلة بزاف. وهنايا صايب باغي نطيب الخبز، شوفوا بعد ما طيبته والعشاء صايب وجد. الله الله على هذاك الخبز والريحه. وانتم تاني تكتبوا هنايا كيفي الصوالح اللي ناقصين نكتبهم باش ما ننساش. voilà صايب وجدنا هنايا العشاء ورانا نتعشوا. ان شاء الله يعجبكم الروتين تاعي تاع اليوم، ونلتقي باذن الله تعالى في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة وجمعة مباركة إن شاء الله.